توزيره ال concept خرج من اخر اكسبو خدمتها انا وناديه مع بعضنا، à part l'expo تاع باريس bien sûr، نحكيو على تونس اللي هي العبدليه 2012 اللي هي مشات توزيره. المرة ذي قلنا نحن نعملوا التوزيره من الاول من غير ما نستناو باش نحن نعملوا هما يجيو يردوها توزيره. رينا التابلوات في الاسواق نتاع vue نتاع سيدي بوسعيد، نتاع المدينه، نتاع voilà une image idéalisée نتاع تونس qu'on veut vendre aux touristes, une sorte de vitrine idéalisée, carte postale نتاع تونس، وهي معناتها ال réalité مش هكا. تشوف حاجة في تابلو تقول هذايا تونس، وفي الاخر اذا كنت تعيش في تونس تعرف اللي ماهيش هذيك تونس. بعد révolution توا تبدل برشا حاجات، donc توا قلنا نوريو ال réalité للعباد تاع الاسواق ونتاع سيدي بوسعيد ونتاع المدينة ونتاع تونس معناها. On va retravailler على التابلوات ونوريو ال réalité نتاعنا، donc الحيوط، تخربيش، الزبله، احنا بامبالوني في سيدي بوسعيد، زيوت، donc une réalité dans la consommation، في معناتها le respect de l'espace en commun، l'expression، القطاطس، برشا قطاطس، و l'état d'esprit فيه de l'humour، فيه الضحك، اما فيه une réflexion. ثنية طويلة مع بعضنا انا وعصمت عشيري في ال hip-hop في تونس، ملي صغير نشلو مع بعضنا، نبارتاجيو des idées مع بعضنا، هو يسيب ال énergie نتاعو في تابلوات، انا نمزك. الحكاية كلها feeling معناها. فايبا عنده الالبوم الاخراني خرج وباش يعمل اليوم ال live، اول مرة déjà باش يلعب live تاع الالبوم كامل. انا شنو بالفيديوهات نتاعو كيف كيف قاعد يكريتيكي معناها في تونس اللي نعيشوا فيها، ويوري في réalité، certaines réalités اللي متخبيه اليوم حتى حد ما يوري فيها. donc نلقاو احنا فرد monde ونحكيو في نفس ال sujet، نكريتيكيو في نفس الموضوع، نحاربوا على نفس les pensées مع بعضنا، chacun بالفازه اللي يعمل فيها، que ce soit dessin، موزيكا، vidéo، graffiti اللي هو. donc تلمينا في ال sujet هو اللي لمنا الكل.